السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا وسهلا بكل مشتركين قناة نور العين. رجعنا لكم من جديد وفيديو جديد، ورجعنا لكم لانه شو؟ لانه جيناكم بعد غيبة، بس مقطع اسطوري يعني. وكمان اشتقنا لكم كثير كثير كثير. اشتقنا لكم يا جماعة كثير كثير. نحن انقطعنا هيك شوي، النفسية تعبت لما شفنا تفاعل القناة، يعني كان شوي قليل، بس يعني عن جد ما قدرنا نستغني عنكم. وكمان عبودة ووليد قالوا لي ماما اشتقنا نعمل فيديوهات، واشتقنا لكل مشتركين القناة عنا، وحبينا نرجع لكم بفيديو جديد لحتى تشوفونا من جديد ونشوفكم ونشوف تفاعلكم ونرجع للتواصل مثل أول وجديد. وإن شاء الله أنتم كمان ما تبخلوا علينا بال like، واللي معنا جديد يفعل زر الجرس ليصله كل جديد. تعملوا تعليق حلو مثلكم. قناة نور العين مع عبودة ووليد، وتشوفوا فيديوهاتنا الجديدة المتنوعة مثل ما كنا دايما معكم. وهلأ يا جماعة فيديو جديد مع عبودة ووليد. كانوا قاعدين عم يلعبوا في القنينة، اجتنا هاي الفكرة. فالفكرة يا جماعة أنا محضرت لهم، هلأ بتشوفوا معنا شيبس حار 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 وشيبس حلو، وهن بدهم يعملوا تحدي. لازم زدت القنينة ويعني توقف هيك بس. ايوه شاطر. هن رح يعملوا تحدي في هاي القنينة. هلأ إذا القنينة وقفت بيكون صاحبها فاز وبياكل من الشيبس الحلو، وإذا القنينة وقعت رح ياكل من شو؟ الشيبس الحار. جاهز يا وليد تاكل من الشيبس الحار؟ بس القواعد كم من نقطة لازم من مرة نوقفها مشان نربح؟ ما في ربح. بتوقف تاكل من الحلو، بتوقع بتاكل من الحار. شلون وليد؟ خلينا مستعد يا وليد؟ خلينا ثلاث محاولات. مستعد يا وليد؟ مستعد. هلا راح نجهز الشيبس الحار والحلو ونرجع لكم وتشوفوا معنا التحدي بين عبدو ووليد. هلا يا جماعة جهزنا الشيبس، عنا هون شيبس حار. لا هذا الشيبس الحار، وعنا هذا الشيبس الحلو. طيب بعدهم هيك عشان تقدروا تزتوا القنينة. وهلا مثل ما قلنا لكم وليد عبدو رح تبدو، اللي بيشلف القنينة بتوقع له بياكل وحدة حد، واللي بتوقف القنينة وبربح بياكل حلو. وفي شرط كمان، ممنوع تشربوا مي حتى ترجع توقف القنينة. الله غالب. لا بس ممنوع. معلش، حار حار، هاي هي شروط اللعبة، ما بصير تشربوا حتى ترجع توقف القنينة وتاكلوا من الحلو وتشربوا مي. اتفقنا؟ تمام؟ تمام. نبدأ؟ Let's go. يلا مين بده يبدأ هلا؟ وليد. 1 2، ركز ركز يا وليد. 2 3. وليد كل حار. مي ما في. يلا يا عبدو، يلا يا عبدو. 1 2، على الحار يا عبدو، على الحار. يلا يلا، 1 2، على الحار على الحار على الحار. يلا كدس الحار. ما في مي عبدو، ما في مي. يلا قلب القنينة على الحار عبدو، على الحار. يلا حتى تتشلوطوا اليوم يا جماعة. عن جد هذا الشيبس كتير حار، والله كتير كتير حار. ها رح فرجيكم اياه، شوفوا نوعيته كتير حارة. يلا قلبوا في القنينة يا شاطرين، قلبوا. كل من الحار، كل من الحار، كل من الحار. يلا يا وليد، يلا تشاطر، ركز. يلا يا عبدو، يلا الحار يا عبدو، الحار. خليكوا على تشلوطوا. مو بدكم تلعبوا هاي اللعبة؟ يلا العبوها صح. يلا. اوه. ما بتركزوا، كل حار كل حار، حتى واحد ما بيشرب مي ما بياكل من الحلو. ركز وليد، يلا يا وليد، حار يا وليد حار. حد. عبدو عبدو عم ينفخ. كولا. ايه استنى، وليد بحق له ياكل حلو وبحق له يشرب مي. يلا بما انه كنتوا عم تلعبوها على الفاضي انا بلعبكم اياها مزبوط. استنى استنى خليه يخلص. طيب نعاود ما تعاود. يلا يا وليد، وليد يعني استشفى خلص، بده يشرب كل الكاسة. الحمد لله. عاود. يلا يا عبدو. يا حد يا عبدو، حد يا عبدو. وليد اشرب مي وتاكل من الحلو. ارجع للحد يا وليد. يلا معكم لسه كمان 4 دقايق. 4 دقايق. أنا شكله رح يخلصوا الحد وأنا وزهرة ناكل حلو بعدين. ارجع للحد، ارجع. ليش ما كان التحدي العكس؟ الحد. يا الله انتو ما عم تركزوا، عم تشلفوها، ما كنتوا عم تشلفوها كانت عم تنجحوا. هلا ليه هيك؟ الحد نص وحدة ما بعرف، المهم تزيد في الحد. يلا برافو عبدو، رقد على المي. صحتك عبدو، تحسن تاكل من الحلو، تقدر تاكل من الحلو. برافو، كيف عبدو. يلا يا وليد، برافو وليد، والله استمتع بالمي. انت شربت مي مو؟ ايه خلص، حطيت 4 حبات. خلي وليد. برافو. بعد استنى استنى، ما اكل من الحلو، استنى شوي عليه. خذ خذ. يلا ضل لكم 3 دقايق لنشوف. ليش رجعتها طيب؟ خلص تهنى. يلا يا عبدو، يا بترجع للحد يا على الحد يا عبدو. يلا يا وليد، على الحد يا وليد. يلا كلها ما بيصير. عم عبدو شقد غشاش يا جماعة. حطوا لي في التعليقات مين اللي بيستاهل الحد أكتر، وليد ولا عبدو؟ شكله عبدو عبغش وعبياكلها هيك نقرزة على الحد. وليد، وليد بيغش يعني، وليد بيخسر رأسا برقد على الحد، انت بتصفن مشان انه نتوهك. يلا لنشوف. شوفوا يعني عنده الزهر. مين غشاش مين؟ شرب مي، شرب مي، حقول لك تشرب مي. يلا ضلكن اخر ضربتين، اخر ضربتين. يلا يا وليد، الى الحد يا وليد. ضرب الحظ معي. عبدو صار عنده الزهر. فرجيني وشك وليد. ما بدي اشرب مي، خلص صار عندي. فرجيني وشك وليد. استنى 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 يا وليد، عم نشوف وشك وليد. شوفوا شوفوا مسكين، شوف شلون لما بياكل الحد. شوفوا. يلا اضرب الضربة وبعدين بضل لكم ضربة. يلا يا عبدو، عنده الزهر، عنده الزهر يا وليد، عنده الزهر. يعني غشاش. استنى استنى وليد، استنى استنى نجهز. يلا هيك، هدي، خد شهيق، زفير. النرفزة يا جماعة. عبدو، عبدو يعني أسانس نرفزة. يلا يا وليد، 1 2. اي إلى الحد يا وليد. عبدو خلص، خلص الحد على وليد. عبدو آخر ضربة. لا كله حد. صح؟ عبدو آخر ضربة. 1 2. يلا بتاكل حد. ايوه فرجوني وجهكم بقى. مسكين وليد يا جماعة، مسكين وليد. نخليهم يشربوا مي ولا ما نخليهم؟ ايش رايكم؟ لما انا ما شربت قال لي اشرب ما. هلا خلصنا الفيديو، وكان فيديو خفيف ظريف. هلا لما بيخلص الفيديو شوفوا يا جماعة صارت توقف القنينة، مسحورة هاي القنينة. شوفوا شوفوا يعني بتجي بالضد، لما خلص الفيديو بتصير القنينة بتوقف. وهلا يا جماعة بكون خلص الفيديو، نحن حبينا بس هيك نطل عليكم بطلة بسيطة هيك فكاهية صغيرة، وشفنا عبدو ووليد عم بيلعبوا في القنينة فحبينا نشارككم لعبتهم كيف عم يلعبوا. فأنا قلت أستغل الموقف وأفلفل تمهم شوي في الحار مشان هلا يناموا. طب غير شكل ما رح توقف، ما رح توقف. ولا تنسوا اللايك وفعلوا زر الجرس لكل مشتركينا، وبتشكر كل المشتركين اللي دخلوا القناة. عن جد يا جماعة حتى وأنا كنت موقفة الفيديوهات وانقطاعي هذا هالفترة هاي، بس يعني الحمد لله في كتير ناس انضمت إلي رغم إنه كنت شوي متكسلة على القناة. بتشكرهم كتير وأهلا وسهلا فيكم، وإن شاء الله بنرجع جديد نعملكم فيديوهات حلوة ترضيكم وتنبسطوا هيك معنا، ونشارككم حياتنا ونشارككم اللقطات ونشارككم كمان ننزلكم فيديوهات تستفيدوا منها إن شاء الله بالكوافير وكمان في الطبخات. وإن شاء الله دائما رح نتواصل معكم، وإن شاء الله ما بننقطع أبدا عندكم. انتو بس شجعونا، حطوا لنا لايك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد بقناة شو؟ نور العين. نور العين. نور العين. ايش رايكم نسميها وليد العين؟ وليد العين. عبود وليد بحبوا الاكل كثير. عبود وليد بحبوا الاكل كثير. ولودة انت بتحب الاكل كثير، عبدو ما بحب الاكل كثير. لا عشاق. يا جماعة عندي عبدو كل يومين بياكل مرة. هذا عشاق الهمبرجر، كثير همبرجر من الصبح ما وهيك كون خلصنا الفيديو معكم. يلا بدنا نختم فيديو، شو بدنا نقول لهم؟ حطوا like، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وعملوا تعليق حلو مثلكم طبعا، وقولوا لنا بالتعليقات هلا مين الشاطر اكثر في هاي اللعبة، ومين اللي تحدد كثير وما تحمل. وكمان فعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد معنا. ما انا ما غشيت. ما مين الغشاش قولكم؟ زهرة عم تقلي اسأليهم مين الغشاش، يكتبوا لنا في التعليقات. وهيك بكون طلينا عليكم طلة خفيفة، وإن شاء الله الجاي أحلى وأقوى. بس حطوا لنا ال like، شجعونا، ونحن بنحبكم كتير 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 عن جد يا جماعة. اشتقنا لكم وما حسنا على الغيبة، وإن شاء الله بنضل نتواصل معكم. وليد شو بتقول لهم؟ كملها كملها كملها، ليش خجلته مسكين؟ هيك هيك هيك. يلا. I love you متابعينا. I love you، بنحبكم كتير كتير واشتقنا لكم. وهلا بنقول لكم شو؟ سلام سلام.